هل نحن في انتظار جائحة ووباء جديد يدعى بفيروس إمبوكس عام 2025؟ تابع الفيديو. مرحبا متابع العزيز ومشاهد الجديد، معك الدكتور فراس العلي. موضوع اليوم موضوع مهم جدا. أعلنت منظمة الصحة العالمية عن انتشار فيروس إمبوكس أو جدري القردة. طبعا اليوم نتكلم بطريقة مبسطة وسريعة عن تاريخ هذا المرض، عن طرق الانتقال والعدوى، وعن الأعراض التي تصيب الأشخاص. اكتشف هذا المرض عام 1958 في الدنمارك أثناء قيامهم بعمل اختبارات على مجموعة من القردة. طبعا هذا في الظروف المختبرية، فانتشر هذا المرض وظهر بين هذه المجموعة من القرود. ولكن أول إصابة لهذا المرض كانت عام 1970 في جمهورية الكونغو الديمقراطية لطفل لا يتعدى عمره 9 أشهر. وحط لي تحت هذا الرقم 3 خطوط نتكلم عنه في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى. طبعا انتشر هذا المرض في السبعينات في دول أفريقية كثيرة، وقاموا بمحاربته وتم القضاء عليه عام 1980 وإعطاء اللقاح ضد هذا المرض وعدم انتشاره في العالم. ولكن للأسف في فترة ما بين 2022 و 2023 منظمة الصحة العالمية أعلنت مرة أخرى عن وجود حالات كثيرة وانتشار لهذا المرض في دول أفريقية كثيرة. خلينا نتكلم عن طريقة انتشار هذا المرض والعدوى. طبعا إخوان الكرام، هذا المرض يمكن أن يصاب به الإنسان عن طريق العدوى من الحيوانات وعن طريق عدوى من إنسان مصاب. طيب، كيفية انتقال هذا المرض؟ خلينا نتكلم عن أهم النقاط أو أهم طرق الانتقال. النقطة الأولى والمهمة جدا هي عن طريق الجهاز التنفسي. يعني إذا كان الإنسان مصاب بهذا المرض ويتحدث معه، فعن طريق التنفس وعن طريق التحدث يمكن انتقال هذه العدوى. الطريقة الثانية عن طريق التلامس. تقول لي دكتور شلون عن طريق التلامس؟ عن طريق شقوق في الجلد، عن طريق الأسطح عندنا المخاطية مثل الفم، البلعوم، العين، الأعضاء التناسلية، الشرج المستقيم. جميع هذه الطرق أيضا تنقل هذا المرض. الاتصال الجنسي بجميع أنواعه، لكي ما ندخل بهذه المواضيع، أيضا تنقل هذا المرض، فيجب الحذر أيضا من هذه النقطة. نتكلم أيضا عن أسباب أو انتقال هذا المرض عن مهنة معينة مثل الصيد، صيد هذه الحيوانات، الاتصال المباشر مع هذه الحيوانات، عض الحيوانات للإنسان، الخرمشة، طبعا اصطياد هذه الحيوانات عن طريق التلامس أيضا والتعامل معها، التعامل مع جلد هذه الحيوانات، سلخها، أكلها، تربيتها. جميع هذه الأمور تساعد على نقل هذه العدوى. وفي الناحية الحياتية الاجتماعية يمكن نقل هذه العدوى عن طريق الوشم في صالونات اللي تعمل الوشوم. طبعا الوشم هذا له مشكلة كبيرة نتكلم عنه في حلقة مخصصة، ولكن هذه أهم الطرق التي تنقل هذا المرض. خلينا نتعرف اليوم عن الأعراض. طبعا راح نتكلم أخوان الكرام عن خطورة هذا المرض على المجتمع البشري، على الناس، والعلاج واللقاحات في الحلقات القادمة. خلينا نتكلم اليوم الآن عن الأعراض. أهم هذه الأعراض طبعا تظهر في أول أسبوع بعد العدوى، ولكن من الناحية العلمية احنا عندنا من يوم إلى 21 يوم لتظهر هذه الأعراض. يعني الإنسان عنده تقريبا فترة 3 أسابيع. تظهر هذه الأعراض في هذه الفترة وتستمر لمدة 2 إلى 4 أسابيع. ولكن في حالات خاصة طبعا من مصادر رسمية تتحدث عن أنه إذا كان هناك ضعف في الجهاز المناعي يمكن أن تطول
هذه الفترة. طيب دكتور، ما هي هذه الأعراض؟ أهم عرض وأهم يعني شيء يبين لك هذا المرض هو عندنا الطفح الجلدي. الحلقة القادمة نتكلم عن ميزة هذا الطفح الجلدي، وهذه ميزة مهمة وأيضا مؤلمة وخطيرة، نتحدث عنها بالحلقة القادمة بإذن الله تعالى. طبعا غير الطفح الجلدي عندنا الحمى، آلام العضلات، آلام الظهر، عندنا الالتهاب الحلق، وعندنا أيضا الوهن والضعف، وطبعا تضخم وتورم بالغدد اللمفاوية. جميع هذه الأعراض طبعا تصيب الأشخاص بأشكال متفاوتة كما ذكرت سابقا حسب قوة الجهاز المناعي. ولكن في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى سوف أتكلم عن لماذا هذا المرض خطير على البشر، ولماذا القرود بالذات، ليش مو حيوانات أخرى. فنتكلم بهذا الموضوع في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى. أتمنى لكم الصحة والعافية، وإلى اللقاء.